ثلاثيات ليبية ثلاثة يتمناهم الليبيين، السكن في طرابلس والعلاج في تونس والوصول لسن التقاعد. ثلاثة ما تحلمش بهم، السفر للسياحة وتصيف مع عائلتك كأس العالم في ليبيا. ثلاثة صعب تتخلى عليهم، المية والهواء والبنزين. ثلاثة لازم تتخلص منهم، التفنيص والتلقيح والسؤال على المخطط. ثلاثة تسبب الإحباط، الواسطة والديون والمنتخب الليبي. ثلاثة يرفعوا الضغط، الملح وزحمة المرور والعيل اللي كان عشش. ثلاثة تسبب الغرور، الفيلا والهمر وبدلة الحرس البلدي. ثلاثة ما يحبهمش الليبيين، التعليم والمصريين والشبشب المقلوب. ثلاثة ما يرقدوش في الليل، المديون والخانب واحد نايض عليه السوسة. ثلاثة شبه اختفوا من ليبيا، الدلاع الطويل واحترام الشابين والفراشية. ثلاثة ما تحسش بطعمتهم إلا في ليبيا، شاهي العالة ومبكبك على حطب والبورديم. ثلاثة تدعي لهم بالهداية، البلعوط والمحسدي واللي يشجع في نادي الأهلي. ثلاثة ما تستغربهمش ليبيا، واحد قص سريع لرجليه وواحد يسوق في الاتجاه المعاكس وواحد متعين وعمره عامين. ثلاثة تتمنى ما تتصبحش فيهم، سواء قفك ومستعجل وطابور طويل في الشيء لمدير المدرسة في ضعصة. ثلاثة ما تعرفش أنت تخش لهم السجن والمستشفى ومكتب القوى العامل. ثلاثة ما ليهمش معنى إلا في ليبيا، العسلوز والزميطة والعصبان. ثلاثة ربي يفكك منهم، مجاري مفتوحة وكلب مطلوق ورشادة طايشة. ثلاثة يديروا فيهم الليبيين بس، الهروب من السيمافرو الأحمر والدفال على رأس بمبلة الغاز وتنفيذ الفرشة متاع الماكلة من رش.